اليوم عبد الصمد عنده عيد الميلاد، فاجئوا شي حاجة بسيطة. خليها وقفه. انتم اخوتي عيد الصمد ما درتلوش عيد الميلاد، باركوا على كنديروا له العام جات الازمة ما درتلوش عيد الميلاد. عندنا اخوتي عيد الميلاد زوين، ها انت عيد الميلاد رومانسي. سنة حلوة يا جميل. سنة لا ما تطفيش ما تطفيش، الله يهديك ما تطفاش. سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة بصمد، عيد ولا سنة وانت طيب يا حبيبتي. دير الفخ، برافو بلا تبس. هادو هذا عيد ميلاد اخوتي ديال البساطات، الناس البساطات اللي ما مساطات. المهم اخوتي دوا دير بيل، فهمتي. هذا اخوتي هذا هو عيد الميلاد ديالنا البسيط. ها انتم وين زوالي بعض، اش كيقولوا زوالي بعض زريعه عواسير. حنا جالسين في الطبيعة الهائلة. المهم داكشي بسيط اخوتي، وقبل عليا نتمنى يقبل عليا وال cadeau خلصوا الله. صبر صبر، ها وينك بسم الله. عيد ميلاد سعيد. وكن انت ديالك بلاتي بلاتي تن.